السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كيما عودتكم toujours تجيكم حاجة شابه، حاجة جديده، حاجة اللي تفيدكم وحاجه اللي تستنفعوا بها. قبل ما نبداو بالصالون اللي جبناه لكم مرسى، راح نذكركم باللي انه كثروا abonnez قد ما قدرتوا، شاركوا في المسابقة اللي راهي فيها عرض مغري مغري جدا من محلات اثاث ثقه، هي salon marocain، حاجة شابه شابه. كنت تعرفوا في اليوتيوب toujours abonnez، خلوا la famille يشوفوا، marquez الاسم واللقب والولاية في الفيديو تاع المسابقه. نبداو لكم بالصالون هذا. في الشرح تاع الصالون هذا مرسى، حاجة ما شاء الله، صالون اللي فيه 6 places، مخدوم كامل بال antitache، حاجة اللي bien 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 finie. نبدا لكم بال deux places تاعها اللي هذه الخطرة درنا لكم فيه double couleur، حاب يقول درنا لكم ال milieu تاع هنايا تاع ال accoudoir بال beige، وخدمنا لكم هذا في ال antitache 3D، حاب يقول كي تدور عليه تشوف la couleur تتبدل وحدها، حاب يقول يولي من marron clair حتى يولي لل noir. الصالون هذا اللي خدمناه bien bien fini، ال deux places تاعو اللي مخدوم بال antitache باولو، la finition تاعو toujours ما شاء الله، والسعر تاعو مغري. شو la finition، الله يبارك، حاجة اللي bien bien finie. ال trois places تاعو باين، حاجة اللي تبان ما شاء الله، la finition toujours. القاعدة تاعو D30، القاعدة مهمه، l'éponge اللي نخدموا به هنا في محلات اثاث ثقة toujours نخمو على الجوده، toujours على ال client تاعنا يستنفع بحاجة اللي تهمو، حاجة اللي تفيدو بزاف بزاف. l'éponge تاعو كيما قلت لكم D30، حاجة اللي bien finie، même من الظهر تاعو. شوف la finition تاع الظهر اللي درنا لكم هنايا les traits، عطينا لكم toujours la couleur تاع ال tissu هذا مختلف على les tissus الاخرين. نولي لل une place تاعو، ال une place تاعو اللي خدمناه style pilote، حب يقول côté pilote، حاجة ما شاء الله. شوف la finition خويا العزيز، شوف même واسمو les jetés تاعو خدمنا فيه double couleur، تحب ديرو beige complet ولا تحب ديرو beige بال marron باش يتكاسا مع le salon تاعنا. le pied تاعو اللي خدمناه حاجة bien finie، عطينا لكم la couleur. شوف la finition، شوف la finition خويا كامل، حاجة في الثقيل، حاجة ما شاء الله. la garantie toujours من محلات اثاث ثقه. في الاخير واش نقول لكم خاوتي، السعر تاعو اللي راهو قنبلة 12 مليون و800، ونزيدو نوصلوا لكم الدار وحتى نزيدو نساعدوكم في محلات اثاث ثقه، حاجة ما تغبنكم. واش راح نقول لكم في الاخير، abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime، حنا رانا هنا باش نفرحوا بكم. واخر الكلام، سلام.